هيا شيف، شنو الجو؟ انا ما عندي ما نقول. نقول هيا شيف باش تذوقوا. انا الحقيقة ما عندي ما نقول. الدجاجات حاضرين، ها السلايط والصوص حاضرين، ال dessert كيف كيف، les sauces كيف كيف. شيف قول الحق، اش قولك؟ الحقيقة يعني. الحقيقه. انا طالبه منك الحقيقه. قلت لك يا ميسة راهو عندك 4 سنين. اي les chefs les astuces الكل خلوهم لك وكلهم سمعتهم. ميسة رد بالك تغلط. غلطت؟ يا ميسة رد بالك، يا ميسة اعمل حاجة باهيه يا ميسة كذا. الحقيقة تتخاهم بعض. باهي OK. vraiment يعطيك صحة. انا ما عنديش 4 سنين خويا، انا عندي درجين. ما عندكش 4 سنين، techniquement خدمت خدمة صحيحه، كل بلاصة هكا تعمل. déjà كتشوف من بعد. باش نقوم نروح انا، باش نقوم نروح. لا لا اقعد اقعد مزيان، حنذوقوا ساعة. هذا اللي باش نبداو به. أول مرة باش نذوق note ي، نذوق ماكلتي ونعطي note لروحي. لا ماكش باش تعطي note لروحك. توا باش نذوقوا. لا لا دليل باش يعطي note. توا باش نذوقوا بعد نقول كل شيء. أي نبداو بالسلايطة نتاع ميسة. هاي أيمن. ملا بنة. قولك ما صارتش في ملا شيف بنة هكا، ما صارتش. أيمن اش قولك؟ والله أنا ما نعرفش اللي في الدار الطيب فيه مش كيما هوني. ليش فما؟ هوني ثم حاجة تبدلت تقريبا ال compétition دليل. تو نهار بعد نهار يجوا بحذانا الريد الكل خليها طيب هكا. باهي؟ نذوقوا. عطا. باهي. déjà ال pâte. باهي. الحقيقة. الحقيقة. تبداش تحايل عليه. تحس حاجة؟ فيح بنين. اسمع اسمع، فما sabotage لهنا قاعد. والله العظيم فما، والله العظيم فما goût من هوني خير. شنو صار؟ والله ما كامل صوت بعد تعدى لك. والله العظيم فما goût هوني خير. مقرونة ما يصدق. مقرونة al dente à l'italienne. مقرونتي مفوحة خير. فلفل وطماطم. كيف كيف هوني فما الفلفل والطماطم والزيتون maïs وكل شيء. على الملح. ال maïs اللي نسيه رشو. ليه عاد maïs موجود. باهي. هاي سيدي شو باش نعملوا توا؟ نتعدوا للدجاجة. ذوق الدجاجة نتاع ميسة. فازة شيف نتاع l'astuce نتاع الزبدة اللي كل مرة نقعدوا نزيدوها باش الزدر يقعد شيف. هاي أيمن. شكرا. juteux. déjà نشوفوها طايبة بالكدا. قاعدين نشوفوا في الدجاجة هاي طايبة. و juteux زاد كيف كيف. ال légumes زاد كيف كيف. تخش عليها فيها شوية زيت. نعم زيت. زيت زيت. ذوق شيف هذايا. اش قلت شيف؟ ذوق مصدر شيف. تحسها مزيته شوية. تحسها؟ ناقصه ملح. ناقصه شوية ملح. هاي الصوصه. نبرو. شنو نبرو يا اخي؟ نحكيو في الصحيحة. bon انا باش نذوق الصوص. ترى عطيني بعد باش نزيد شوية صوص على الدجاج. ترى مفوحة حطيت فيها الهريسة باش تجي محرحرة. وحطيت فيها حرحرة à la tunisienne دالي هذا يا برجع. حارة à la mexicaine زاد. à la tunisienne. حرحرة تحسها كاسحة شوية. كاسحة شوية. ترى اي احنا هذا مش ال cuisse يعني تحب تحس معناها حتى تقص في الدجاجة فما ريحة خارجة من الدجاجة. والله كان جاو يشموا ناس. تحس ال sabotage اللي صار وقت الفيلم هذايا ما فهمتوش. تحس فما ريحة خارجة. ياسر بنينة الدجاج. كان تشوف الدجاج ياسر بنينة. وين أنا هذه؟ يا أيمن ملا بنة يا أيمن. ملا بنة يا أيمن. ها كل légumes طايبة في حقها. شوف ما عندي ما نحكي. croquante. أنا كان الناس اللي يتفرجوا فينا قاعدين يذوقوا توا، أنا ما عندي ما نقول. cuisson دجاجة صحيح. cuisson magnifique. صحيح. ال légumes magnifiques. أوه. حتى مع cuisson تاع ال légumes. سكر لي البرنامج. فما sabotage صاير. باش لا والصوص يا دالي امان الصوص دالي. الصوص اللي زدت طيبتها بعد. لا عاد لا. شوفوا كل les échalotes نتاع الحكايات والفازات كيفاش. وهي في الصوص نتاعها ما حطيتش البصل. وانا موجود البصل. انا حطيت الثوم. وطيبت انت الصوص نتاعك خليتها تمشي سله سله. وهي الصوص نتاعها في ساعة. لا انا مانيش مصدق. انا مانيش مصدق، انا برجولية باش نولي شيف. انا يا ربي ربي في الوجود. تعرف باش انا c'est bon، انا باش نعمل برنامج كوجينه زاد. في الدار. هاي نمشيو ندوخوا ال dessert. تفضل. دالي مازال دالي تزيد كول برجولية. هو الحقيقة برجولية دالي. باش نروح به. الولاد الكل لا نودكم كيف نودكم ونشهيكم بحذايا بعد. حاسبوني بها الولاد الكل بعد. هاي برا. انا لازم ناكل في الدجاجة بنينه راه. اوه الريحة مايسه الريحة دالي. عدينا لل dessert. هاي ايه انا مازلت في ال sweet. تنجم تقول ال zeste نتاع l'orange اللي حطيته ياسر نحى العيوب شوية نتاع ال dessert. باهي بارك الله فيك. ريت ال zeste نتاع l'orange بدلوا لي ال jury بربي. نحى شوية العيوب نتاع. عليه عيوب هو ذوق. لا انا مازلت واقفوني. انا شنحل restaurant mexicain بعد هذا. نعم ذوق ايمن ال dessert مليح. شوف بربي شوف déjà تحس هوني تحس هوني واقفة ال crème. ال crème واقفة تهزها. ايمن الحقيقة لا احنا اسمعني، هما الناس تشوف المنظر باش نوريك حاجة برك. هوني كريم ظاهره مازالت ها، وهوني شفت كيفاش قاعدة كي ال flan. الحقيقة نحبك انت تذوق ال dessert. لا انا ما نحبش ال dessert برشا. خاطر ال dessert نتاعك جات ناقص سكر، ال dessert نتاعها هي vraiment انا light بنين. سامحني اسمعني، انا المنيو نتاعي كله healthy. Vraiment ال dessert جا نتاعها بنين. هو بيني وبينك برشا ما يسخشينا في ال dessert. انا مازلت ناكل لهنا. تبارك الله ذقنا كل شيء. اما ايمن توا الحقيقة نحكيو sérieusement. اي بري. ترى كنتوا تفادلكوا انتوما؟ احنا كنا نفادلكوا. جد عليا انا قلت سيد جيشتي مش مشيت مع ايمن شوية. Bien sûr خويا solidarité masculine. نحكيو فماش. الحقيقة تو نقولها انا. تو بربي نجمش نكون انا نطيب خير من مرتي، صعيبة الحكاية. صعيبة الحكاية. نقول لك حاجة شيخ الحق راهو الحوت يطيبوا خير مني الحقيقة. حوتوا شوية سانسا مكرونه وحكاية، sincèrement مرة جاي نبدلوا حوت. Sincèrement مايسا اليوم لا excellé. Donc ال cuisson نتاع ال pâtes جاي al dente، الفاح زاد كيف كيف. ايمن دوزت شوية في ال cuisson نتاع المقرونه، فاحك بنين والكل. في الدجاجات الزوز ميسا عملت بزايد légumes وجاو croquants شوية. انت حسيتك ال légumes حطيتها direct من بعد الدجاجة، donc طابوا بالكدا وما عادش ال croquant légumes ما عادش ولاو croquants. يظهر لي قصهم جويدين شايف. قصيتهم جايدين شوية. Sinon الفاح نتاع الدجاجة زاد كيف كيف نتاع ميسا جاي مشخشخ بالكدا بالصوص. انت كان لاحظت عاودت مرتين الصوص نتاع فوحت الدجاجة ومن بعد زدت فوحت ال légumes. Les sauces bon ال sauce نتاعك بنينه جات ناقصه شوية توزويزه خاطر عودت لك انا قلت لك يا ايمن ما تنساش الهريسه. وانا يظهر لي زايدة شوية توزويزه. زايدة شوية توزويزه. توا يا ايمن عندنا note. ها؟ يا شيخ حضروا رواحنا. خليك برا خويا note ياك. Donc ايمن وميسا توا تنجموا تحلوا وتشوفوا les notes نتاعكم. قداش؟ انا فوق 10. قداش بربي قداش؟ ميسا دير service. حلو تكور في دارها خاطر مش 5. 9. الحقيقة 6 ولا 9 الساعة؟ 9 مش 6. تحبها 6 هاني 9. لا 9. Donc bravo les candidats اللي تعداو معنا في ال saison الكل في مالا شيف، خاطر بالحق مش حاجة سهلة. مش حاجة سهلة. مش حاجة سهلة. Vraiment يعطيكم الصحة وأيمن زاد كيف كيف تبارك الله. يعطيكم الصحة، l'ambiance تاعكم magnifique، équipe solidaire وبالحق une expérience. ترجع بحذنا في رمضان ايمن؟ صعيب شوية. صعيب شوية. تقريبا باش نتلنزي عاد انا في الكوجينة. لا sincèrement خاطر انا ديما نتفرج كوجينة وكل شيء ونقول peut-être c'est simple mais quand tu mets la main dans la pâte تحس انه ثم technique en fait يعني. من l'émission هذايا انا نحب un grand bravo un grand salut les chefs الكل و les commis و les sous-chefs والناس الكل اللي يخدموا في les restaurants في les hôtels et cetera. من عندك انت pâtisserie زاده à travers انت دليل، سلموا عليهم الكل وقول لهم برافو اللي قاعدين يوكلوا فينا ماكله بنينه، وبرافو لكم انتم الكل. Merci beaucoup. باهي شيف ملا حلقتنا وفات كحو. عندكم cadeau ات؟ حبوش نعاودوا ولا حاجة؟ حتى انتم عندكم cadeau ات. اي من عند ريسلوبس. Donc اليوم باش ناخذ ال cadeau بتاعي وحدي، بس نعطينا ال cadeau ات. اوه جو كبير شيختنا اليوم ريسلوبس. Donc كان مانيش غالطه هذا اللي انا donc من عند ريمينغتون، donc c'est un spiral boucleur. هذايا normalement ليكم انتوما شيف. هيا chef. Merci. Remington donc rasoir électrique. هذايا ايمن زاد Remington. وهذايا اللي انا وياك ايمن باش مع بعضنا في الدار. لا هذا يزي، اسمعني انا مرة في درا قداه. اما مش هذا، رد بالك. شوف هذه حاجة، هذه حاجة، اسمعني. Flan light. Donc merci beaucoup ريسلوبس، ميرسي اللي كنتي شيف دالي، حلقة حلوة على الاخر، وميرسي اللي كنتي ايمن. كيفاش كانت الحلقة معايا معناها؟ Sympathique. Chef دالي وين نلقاوك؟ كالعادة في ميركاتو لاكدو، في ميركاتو مارسيل. مقرونة والماكله البنينه. مقرونة والجو البنين. واحنا saison هذايا وفات، ان شاء الله تكونوا عديتوا saison مزيانه على الاخر معانا، وان شاء الله تكون الحلقة نتاع اليوم عجبتكم. وهكاك كي تسالوني ميسة تعرف طيب ولا، عندكم la réponse 10 على 10. تبارك الله تبارك الله. Donc استنيونا في saison تاع رمضان في ملا شيف ان شاء الله في رمضان. ان شاء الله رمضانكم مبروك من توا، وربي يحييكم لمثيله. Bye bye وشهيه طيبة. Bye bye.